يعطيكن العافية. اليوم رح ناخد سلم التعلم. الإنسان أول ما يتعلم أو بده يتعلم شي قصة قال بتمر بأربع مراحل. قال أنت قبل ما تبدأ تتعلم أي شغلة أو تمارس أي مهنة بتمر بأربعة أمور. قال أول مرحلة هي لا مهارة في اللاواعي، ثاني مرحلة لا مهارة في الوعي، ثالث مرحلة مهارة في الوعي، رابع مرحلة مهارة في اللاواعي. المرحلة الأولى رح نحكي عليهم بالتفصيل. المرحلة الأولى لا مهارة في اللاواعي. قال هي المرحلة شو هي؟ قال هون انت بتعرف انك انت ما بتعرف هالقصة. يعني مثلا بدك تتعلم تسوق سيارة، انت بتعرف انك انت ما بتعرف تسوق سيارة بس حابب تتعلم. مثلا انت بدك تتعلم هلا تسوق بسكليتة، انت بدك تتعلم تسوق بسكليتة بس انت بتعرف انه انا ما بعرف سوق بسكليتة. يعني انت بتعرف انه انت جاهل بهي القصة. مثلا حابب تتعلم ركوب البسكليتة، قال انت بتشوف الاخرين وبتشوف الناس اللي حواليك عم بيسوقوا هالبسكليتة وعادي وحياتهم كثير طبيعية، وانت هون بتبلش تسوق بسكليتة، بتبلش. قال المرحلة الثانية لا مهارة في الوعي. بهي المرحلة انت بتقول بالفعل انا ما عندي اي خبرة واي فكرة عن سواقة البسكليتة، رح حاول. قال انا بحاول اركب على البسكليتة، ممكن اول شي اوقع، ممكن ينجرح بهي الوقعة تنجرح ايدي مثلا. قال هون بالفعل انا بآمن وبصير عندي ايمان انه انا هون ما بعرف سوق البسكليتة بس عم بتعلم. قال مهارة في الوعي. وهون بهي المرحلة قال أنا بيني وبين حالي بقول أنا لازمني ثلاث شغلات مثلا لحتى أقدر سوق البسكليتة. أول شي لازمني ركز، لازم أسأل حدا كيف بدي سوق البسكليتة، شو الطريقة. قال بهي المرحلة بلش استقبل توجيهات الأشخاص الآخرين وببلش مارس وطبق كيف بسوق البسكليتة وببلش اتدرب. قال والمرحلة الرابعة مهارة في اللاواعي. قال أنا بعد ما عرفت الخطوات وتدربت على هالقصة صارت عندي مهارة باللاواعي، خلص يعني أنا وصلت لمرحلة بسوق البسكليتة وعادي مثلي مثل كل الناس. هون تتثبت عندك المهارة باللاواعي. وهيك بهذا الدرس منكون تعلمنا وحكينا عن سلم التعلم. وطبعا أي قصة أو أي شغلة حكيت بأول الدرس إنه أنت قبل ما تكتسب خبرة أو قبل ما تتعلم أي قصة بدك تمر بهدول المراحل. وشكرا كتير لكم.